أهلا وسهلا فيكم مشاهدينا، معكم الشيف ليلى. اليوم رح أعلمكم كيف تقدروا تحضروا سمبوسك بلحمة بجبنة بقريش، وكيف تقدروا تحضروا كمان زعتر على شكل كرواسون. قبل ما نبلش بوصفتنا فوتوا اعملوا لايك وكومنت على هيدا الفيديو، إذا بعد ما اشتركتوا بقناتنا فوتوا اشتركوا دغري. رح بلش بتحضير العجينة. بوعاء بضيف 3 أكواب من الطحين المنخول، نص كوب من طحين الفرخة، ملعقة صغيرة من السكر، ربع ملعقة صغيرة من الملح، رشة محلب، وبحرك المكونات شوي مع بعضهم تيندمجوا سوا. من بعدها بضيف للمحتوى ربع كوب من الزيت، وبضيف المي الفاتر على مراحل، قد ما تعوزوا مي قد ما تستعملوا. أنا عزت تقريباً كوب ونص من المي الفاتر، فيكن تحطوا أكتر وفيكن تحطوا أقل حتى تحصلوا على عجينة متماسكة بالأخير. وكمان بضيف ملعقتين كبار من حليب البودرة. ضل أعجن العجينة تحصل على هالعجينة اللي شايفينها. من بعدها بتركها على جنب، وبهالوقت بحضر المقادير. ما في داعي تتركوها تتخمر لأنه العجينة ما حطينا لها خميرة. رح بلش بتحضير حشوة القريش. بوعاء بضيف كوب من القريش، رشة جوز الطيب، ربع ملعقة صغيرة من القرفة الناعمة، نص ملعقة صغيرة من الملح، رشة بهار، وبزيد ملعقة صغيرة من النعناع اليابس أو الأخضر. فيكن تزيدوا كمان بصل إذا بتحبوا. نخلط المكونات وهيك بتصير الحشوة جاهزة. ننتقل لحشوة الجبنة. بوعاء بضيف كوب من الجبنة، رشة قرفة ناعمة، ورشة جوز الطيب. أنا استعملت جبنة عكاوي، موتزاريلا، وقشقوان خلطتهم مع بعضهم. ننتقل لتحضير حشوة اللحمة. بالمقلة بضيف ملعقة كبيرة من الزيت وملعقة كبيرة من السمنة. بلش قلل الصنوبر. من بعد ما يحمروا بشيلون على جنب. من بعدها بضيف اللوز المقطع، كمان بقليهم منيح. من بعد ما يحمروا كمان بحطهم على جنب. برجع بضيف بصلة كبيرة مفرومة، بقليها حتى تنشف. ومن بعدها بضيف اللحمة. رح ضيف وقية لحمة مفرومة، بحركن شوي مع بعضهم حتى اللحمة تستوي شوي. من بعدها بضيف القلوبات اللي قليناهم. في حال ما كان متوفر عندكم القلوبات فيكم ما تحطوا أكيد. برجع بضيف البهارات. رح حط ربع ملعقة صغيرة من القرفة الناعمة، ربع ملعقة صغيرة من 7 بهارات، رشة بهار أسود، رشة جوز الطيب، نص ملعقة صغيرة من الملح، وملعقة صغيرة من دبس الرمان. حركن منيح مع بعضهم وهيك الحشوة بتصير جاهزة. من بعد ما خلصت تحضير الحشوات رح أرجع على العجينة وأقسمها ل3 أقسام. في حال ما لحقتوا مكونات العجينة أو الحشوات رح يكونوا موجودين عندكم بأسفل الفيديو. من بعدها برجع بفردها للعجينة تحصل على عجينة بالأخير تكون رقيقة معي. ورح استخدم الكوب تقطع العجينة دواير بهالطريقة. فيكن تكبروا أو تصغروا مثل ما أنتو بدكن. برجع بحشيها بالحشوة اللي بدي إياها، ومن بعدها بسكرها. أكيد كمية الحشوة قد ما بدكن بتحطوا فيها. لازم سكرها منيح حتى ما ترجع تفرط معي بالقلي. كمان فيك تزينيها بهالطريقة بالشوكة، هيك بتكوني غيرتي شوي الشكل وبتقدري تميزيها أكتر عن حشوة تانية.
أما بالنسبة للزعتر رح أعملها على شكل الكرواسون. رح مد العجينة تأحصل على الشكل دائرة كبيرة بهالطريقة، وبرجع بقطعها مثل ما نكون شايفين. من بعد ما قطعها برش الزعتر فوقها، وبرجع بلفها مثل ما نكون شايفين تأحصل بالأخير على شكل كرواسون. وبهالطريقة بكون حصلنا على 4 حشوات مختلفين، بنرجع منقليهم وبعدين بصيروا جاهزين للتقديم. بهالوقت رح يبين عندكم فيديو كيف تقدروا تحضروا فطاير بحشوة القريش، البقلي والسلق، وفيديو تاني كيف تقدروا تحضروا أصابع بالدجاج والجبنة الحرة. فوتوا احضرون اثنيناتهم رح يعجبوكم أكيد.